السلام عليكم الخوت، بخير هانيين، صحة مزيان. كاين هاد الداسيا لوغان، هذه موديل 2006، نصاصيه الاخوان، carrosserie زويون فيها، moteur ما بيش مزيان. بالنسبة للثمن الاخوان، تيطلب فيها صاحب السيارة 6800، التالي ديالها 6800. carrosserie زويون، كاين شوية د ال retouches، matricule رباطيه خلاص. بالنسبة للحالة ديالها، سيارة راها مازوت، وريقات عاديين، 700 درهم ضريبة السنويه، l'assurance ديالها عادي، بناوات فيها جدادين، صوينين فيها زويون. بالنسبة ل l'abri القدام، ما كاين لا ضرب لا جرح، بيسرينه ديالها، les garnitures وشي فيها مازال نقي. اللي كيقلب على هاد الداسيا لوغان la flèche الزرقاء راها كاينه، ها بياسه زج تالي manuel. هنا الاخوان، بالنسبة للثمن 6800، تالي من تالي الاخوان 6800. اللي عجباتو يجي يقلب مرحبا. غادي نمشيو نشوفوا المالا ونتيريو ال capot ديالها ونشوفوا، نمشيو بعدا نشوفوا المحرك ديالها. البناوات جداد، جابها الصديق ديالنا، جابها من اكادير تبارك الله. السيارة ما كاين لا سخونيه لا ما كاين غير غرض في الطريق، تبارك الله السيارة زويونه. نمشيو نشوفوا المحرك ديالها. طريقات راهم خاصين ديالها، ماشي راه مريقل. هذا المحرك ديالها هنا الاخوان، محرك مزيان، l'abri خلاص حتى هي مزيانه، ماشي مريقل. اللي عجباتو يجي يقلب مرحبا. calandre ديالها حتى هو مازال مزيان. الثمن ديال البيع الاخوان 6800. عندك الغرض باغي بياسه، نعطيك هاد البياسه 6800، غرد في الطريق راه ما عندك هنا. الله يسخر الجميع ومرحبا بكم الاخوان في السوق ديال مدينة فاس. درنا واحد الجولة، صورنا لكم شي بياسات. كملوا الفيديو من الاول حتى التالي وراه يعجبكم الحال. كاين ما يدار، اللي عنده الغرض راه يلقى البياسه ديالو، يتصل بمولاها مباشره، يجي يقلب. انا داك التقلاب اللي غتقلب راني وفرت عليك التقلاب، راني قلبت وسير الله يسخر. عجباتك شي حاجة جيب الناس اللي غيقلبوا لك وقلب على خاطرك وفتش تتاكد، الله يسخر لك. عندنا الاخوان هاد الرونو 19 اليزا الاخوان، العامره، جايبه la clim، الزاج électrique، الزاج ديالها complet d'origine ديال la maison. بياسه واش من بياسه تبارك الله. هانا الاخوان، هذه موديل 94، ديوانه 2009، رباطيه، المليح النقا، جايبه التيربو الاخوان، les garnitures بربعه فيها واقفين ديالها تبارك الله. الصالون ديالها ديال la maison، ال moteur تبارك الله فيها موتور ما شاء الله. اخوان، باش نكونوا صارحين في هذه السيارة هذه موتور جديد، carrosserie جديد. غادي نعطيكم واحد اللعيبة في هذه السيارة باش اللي عجباتو وبغى يجي ليها غيجي شاري، ما غيجي شوف، غيجي شاري، لحقاش انا ال carrosserie ال moteur انا اللي تنقول لك شنو كاين. يعني غتجي شاري، ما تجيش عاد تبقى تقرد ولا شي حاجه. هنا الاخوان، شوف لي الاخوان الزاج ديالها، هاد ال série هذا هو اللي عندها في النماري ديالها. ها الاخوان، الزاج كله ديالها d'origine. انا ما شاء الله تنعطيك طوموبيل مفينيه، الا كنتي شاري غتجي شاري من ال carrosserie ومن الموتور. هذا الاخوان، شوف ليا les garnitures ديالها كي دايرين الخوت، وليا الصويلين ديالها من الداخل، راه فيها الكراسة ديالها d'origine. اللي هي البياسه كي دايرة، تجي تسيي الموتور يهبلك هذا الموتور هذا. عرفتي شنو هو الموتور؟ فيها جديد، عرفتي الموتور ما تحدوش تبارك الله، فيها واحد الموتور خلعه nerveuse في الطريق هذا الموتور اللي فيها. فتح لي هذا الباب هذا، شوف لي les garnitures ديالها راه كلهم بربعه، كلهم ديالها هكا. شوف les garnitures كي داير. هانا الاخوان. ال coussin تينقسم. ال coussin فيها تيتقسم. هانا الاخوان كاينه واحد تيري لي ديك الماله الصديق باش نكونوا واضحين. الزاجه دوزت لهم الزاج، تيري لي الماله. هانتوما الاخوان الطبلة ديالها هذه راها d'origine، كاين شي شوية ديال ال bourrage عندها هنا. ها انتم الحوتات الطبلة ديالها كان عندها ال bourrage هنا وتساوى، ها وتساوى هنايا. السيارة ما فيها لا كسيده لا ضرب لا جرح، كان شي شوية ديال ال bourrage عندها هنا وهنا. الاخوان اللي بغى يجي يجيب ميكانيك اللي يقلب معاه، يجيب اي واحد، اي باش نكونوا واضحين. السيارة d'origine، كلشي فيها d'origine، جديد، طوموبيل جديدة تبارك الله. شو نشوفوا الموتور. انا الاخوان اسمع لي الضربة ديال الموتور، اسمع الموتور راه تيربو، الممرات ديالها d'origine، صافي الحليب l'appareil ما كاين لا كسيده لا والو، الحوتات ديالها ما كاين لا كسيده لا والو، بيسرينا كذلك راها d'origine. بالنسبة للثمن l'antigel فيها الاخوان هنا. بالنسبة للثمن غادي نديرو لها، شوف لي هاد ال cache-moto. بالنسبة للثمن غادي نديرو لها 4700، 4700 وكاين ال réglage، 4700 كاين ال réglage. ها هي بياسه غادي تجي مغيزه، البناوات بربعه فيها مازالين جداد. ها الاخوان بناوات بربعه مازالين فيها جداد، الزاج كله ديالها d'origine، لا ضرب لا جرح لا والو. ها الاخوان اللي عجباتو مرحبا. بالنسبة لرقم الهاتف عطينا رقم الهاتف الصديق. 06 98 03 24 82 82. ها الاخوان اللي بغى هاد ال pièce هذه يتواصل مع الصديق ولا يسخر الجميع. السيارة راه كاينه في فاس. السلام عليكم. وعليكم السلام. الصديق بخير هاني؟ الحمد لله خويا الله يبارك فيك. عطينا الاسم والموديل ديال هاد السيارة. هذه جولف 4 موديل 2002، ديوان 2009 2009. خلاص جبال العمرية كاملة، السطاح، la clim digitale، marche deux. شنو جايبها في الموتور؟ موتور 130. 130. بالمليح الصباح. الضريبة ديالها شحال؟ 1500. 1500. الثمن شحال الصديق؟ الثمن تقول شي 8700 وال réglé. جايبه السطح؟ جايبه السطح، جايبه العمرة كاملة. 8700. وبالنسبة فين كتواجد هاد السيارة بالضبط؟ مكناس. مكناس. عطينا رقم الهاتف. 06 32 74 60 20. 60 20. مرحبا. نديروا بها شي دويره خفيفة ظريفة. مرحبا. هانا الاخوان هذه الجولف quatre بان لي فيها هاد ال carrosserie زوين وهاد اللوين كذلك، وبان لي فيها هاد اللوين كذلك زوين. السيارة ما شاء الله الجوينطات فيها نقايه، الحالة ديالها كتبان مزيانه، الصالون داخل كيبان لي حتى هو مزيان، كاين واحد ال voile ديال الصباغه راه كاين في السيارة، carrosserie كيبان فيها تبارك الله قافز مزيان. بالنسبة للثمن راكم سمعتوا الثمن اللي طالب فيها 1017، matricule مولاي يعقوب. هانا الاخوان نمشيو نديرو واحد الدورة في الصالون، شوفوا الصالون ديالها كي داير و les garnitures ديالها، les entrées ديال السيارة. pointage فيها la maison، يبقى double airbag. هانا الاخوان boîte vitesses sixième، الصويلين يجي على هاد الشكل سطيح. الثمن الاخوان السيد اللي قال راه قابل للتفاوض، انسان يجي يقلب يفتش. سيري لنا داك capot الصديق ديالها، داك capot د الموتور. هنا الاخوان ال garniture ديالها، هنا الاخوان هذه الطبلة ديالها. بالنسبة للمحرك هذا هو المحرك ديالها. هي الاخوان هنا l'appareil ديالها. هنا الاخوان، اللي عجباتو الله يسخر. السلام عليكم. عليكم السلام. الصديق بخير هاني؟ الله يكبر بك. الله يسر امرك. عطينا المعلوم، الاسم والموديل اللي في السياره. 407. 400 407. 7. هذه ديوانه. 2007. ديوانه 2012. سبعة د الخيل. سبعة الخيل. première main عند مولاها اللي دونها. الضريبة فيها؟ 1700 درهم. 700 درهم. 700 درهم. الموتور اللي جايبه؟ الموتور 1.6. قصيدة ما فيها، الصباغه دولها d'origine، مواد جداد. قصيدة ما كايناش. بالنسبة للسيارة فين كتواجد؟ في مكناس. الثمن اللي سامع؟ الثمن اخا كنقول شي 9، انا الطوموبيل يجي يشوفها بنادم يشوف كيفاش دايرة الطوموبيل. كتشوف بعيد. كتقول 9 في الطوموبيل. آه. عطينا رقم الهاتف. 06 32 87 81 12. 12. هنا الاخوان، بالنسبة للحالة ديال السياره، هذه موديل 2007، ديوانه 2012، وريقات صغار، ضريبة السنوية 1700 درهم، 700 درهم. بالنسبة لل carrosserie مجبد تبارك الله، الجوينطات جايبه العموريه ما شاء الله. هنا الاخوان، matricule 17 مولاي يعقوب. البياسه اللوين فيها لون الدرهم، لون gris، كاينه les retouches خفافين بحال ال pare-chocs. نمشي نشوفوا الصويلين ديالها من الداخل. اللي عجباتو الاخوان رقم الهاتف، تواصلوا مع الصديق يجي يقلب الطوموبيل. سير الصديق. اهلا. بالنسبة للزاج électrique على اربعه، المرايات كيتقادوا بالضوء électrique. هنا الاخوان، kilométrage ضربه شي 282 الف. السيارة نقية من الداخل، les plafonds. بالنسبة للصويلين ديالها هنا الاخوان، بالنسبة les entrées، pointage la maison الاخوان، بياسه تبارك الله. هنا ما شاء الله الصالون، طابلو ديالها، هاد اللوين هذا تا هو نقيقي تبارك الله. بالنسبة للجوينطات ديالها ديال la maison، بناوات مازالين جداد فيها بربعه. جباتو مرحبا. نمشيو نشوفوا الماله ديالها. هذه الماله ديالها. اخوان، شوف لي الطبلة كي دايره، رويضه ال secours حتى هي بالجوينطه ديالها ديال la maison باش خرجت. ومرحبا. بالنسبة لرقم الهاتف الاخوان حنا عطيناكم. نمشيو نشوفوا المحرك. هنا الاخوان، بالنسبة للمحرك فيها المحرك ال HD 1.6، وريقات صغار، ضريبة السنوية 700 درهم. l'apprêt ديالها ها انتم الاخوان كي داير، داكشي تبارك الله محطوط هو هذاك، كلشي تبارك الله كاين نقا. الصديق قلتي لي العموريه، شنو العموريه اللي جايبه؟ العموريه جايبه العموره كاملة، جايبه المرايات كيتطواو، régulateur vitesse، limiteur، l'écran. جايبه ال parc radar. la clim خدامه؟ كلشي خدام فيها خويا. كلشي هو فيه. طرحه جديدة كاملين. داك الثمن اللي قلتي واش فيه شوية مفاهمه؟ ضروري كاين. الله يسخر. بالنسبة للنويمرات ديالها الاخوان، ها هما النويمرات ديالها مزيانين، واللي عجباتو الله يوفق، الله يجيب التيسير. كاين هاد الفياط دوبلو موديل 2014، خمسة د البيبان الاخوان، ضربه 256 الف، matricule كازاويه، فيها البناوات ديالها جداد، الجوينطات ديالها كذلك. بالنسبة لواحد الثمن فيها واحد الثمن زويون ان شاء الله. عطيونا شي متابع ان شاء الله كيقلب على الفياط دوبلو، غادي نعطيه بياسه زويونه. الا كنتي كتقلب على الفياط دوبلو نعطيك بياسه زوينة. بالنسبة لهاد السيارة هذه موديل 2014، ضربه 256 الف، ضارب الجرح خاطيك الاخوان. بالنسبة للثمن ديالها، الثمن ديالها غادي نديروا لها 7.5، 7.5 الاخوان. الاول غنركبوا معاه التجاره، 7.5، خاطيك الضرب خاطيك الجرح، يعني السيارة ما فيهاش كسيده. بالنسبة للبناوات ديالها هما هادو جداد، جوينطات كذلك. نمشيو نشوفوا الصالون ديالها من الداخل. بالنسبة للصبيغه كاينه الويتشات، كسيده ما كايناش. هذا les garnitures ديالها، هذا الشغل الدخلاني ديالها. هنا الاخوان 200. 259,000، 259,000. الصويلين ديالها من الداخل، les plafonds ديالها كذلك اللي عنده الغرض مرحبا الاخوان. بالنسبة لرقم الهاتف 07 00 33 30 80. سيارة دريويشه زويونه، ثمن فيها زوين، النوامرات ديالها ها هما محطوطين مريقلين، ما كاينه لا الاكثرية ديال النوامر ديال الفيات دوبلو تيكونوا واكلوا العصا. هذه النوامرات ديالها مزيانين، ها انتم كما كتشاهدوا. نمشيو نشوفوا الموتور. بالنسبة للطبله ديالها كاينه هاد الطبيله ديالها ناضيه، ها انتم كما كتشاهدوا طبيله زويونه، طبيله مريقله، مويتر كذلك. اللي عجباتو مرحبا. انا الاخوان هذا ال capot ديالها، هذا المحرك وهذا الموتور. هنا الاخوان الموتور فيها مزيان، لا ضرب لا جرح، الفتات ديالها مزيانين، l'appareil ديالها محطوط في البلايصه، ما كاينش كسيده في الطوموبيل، الموتور مزيان. الثمن 7.5 الاخوان، اللي عجباتو 2014 نقضيو معاه الغرض، الله يسخر. السلام عليكم الاخوان، بخير هانيه، صحة مزيان. كاين هاد الكيا بيكانتو الاخوان موديل 2006، بالنسبة لل kilométrage ضربه 168 الف كيلومتر ديالها d'origine. بالنسبة للصباغه، الصبيغه ديال الدار، pièce هذه راه carte grise الاخوان، مويتير مزيان، carrosserie مزيان، كلشي غادي ندوزوه ان شاء الله. بالنسبة لل matricule الف 7 كازاويه. السيارة تبارك الله النقا كاين، carrosserie ما مقيوس ما والو، ضرب الجرح ما كايناش. بالنسبة للرقم الهاتف غادي نخلي لكم رقم الهاتف. السيارة راها carte grise، كتواجد في مدينة فاس. هنلقى الاخوان اللي كيقلب على الكيا بيكانتو في هذا اللوين ال gris هنلقى. غادي ندوزكم محرك، غادي ندوزكم المسائل كاملة ان شاء الله، واللي عجباتو غادي يتواصل مع الصديق. بالنسبة للثمن الاخوان تيطلب فيها 6 المليون، اللي عجباتو غادي نخليو رقم الهاتف، يجي يقلب يفتش يتواصل مع السيد، ما كاينش المشكل. غادي نمشي نشوفوا هذه. بالنسبة les garnitures ديالها الزاجي électrique، جايبه الاخوان الزاجي électrique، la clim راه ما فيهاش. هنا ما شاء الله ال kilométrage 168 الف، الى هي بانت طابلو 168 الف. هنا الاخوان الناس اللي ما عندهمش الغرض ب la clim، السيارة راه ما فيهاش la clim. Carrosserie ديالها، les entrées ديالها، هنا الاخوان، هنا الاخوان ياسر نقيقيه، الزاج التالي manuel، الاول électrique. هذا الصويلين ديالها، هذا les plafonds ديالها، هذا الطابلو القدام. كيا بيكانتو الاخوان. كاين شوية ديال les retouches هنايا، باينة كان هنايا شي شوية ديال الصدى وداروا لها شوية ديال السونطوفير، ولكن عادية ال carrosserie فيها زويونه الاخوان. بالنسبة للماله ديالها جاية على هذا الشكل. هنا الاخوان النقا راه كاين، pointage la maison، الطبيله ديالها الماله ديالها جاية على هذا الشكل. هنا ما شاء الله هذه الطبيله ديالها. الضرب خاطئ، ما كاينش الضرب في الطوموبيل، الطوموبيل نقية. نمشيو نشوفوا الموتور. بالنسبة لرقم الهاتف غادي نشد لكم رقم الهاتف من عند الصديق. هنا سير سير مرحبا. الناس اللي كتقلب على الكيا البيكانتو، بناوات فيها مزيانين، الموتور ديالها هو هذا جاي على هذا الشكل. l'appareil ديالها العموم سيارة مزيانه. بالنسبة للرقم الهاتف الصديق؟ 0662. 0662 10. 39. 39. 26. 26. 0662 10 39. 26. 26. هذه راه carte grise الاخوان، اللي بغاها السيارة راه كتواجد فاس، تواصلوا مع السيد والله يسخر الجميع. تبارك الله على خويا الحسن، تحياتي، راك منور لي هذا السوق هذا، شابو يا وكذا. اعطينا ال pièce اللي جبتي. ها هي واحد 94 2008. هذه 19 94. 2008 normal. 2008 normal، النويمرات، المسائل. d'origine مزيان، اكسده ما كايناش. التويمين ديالها؟ 4 300. 4 300، les garnitures ديالها مزيانين؟ كلشي مزيان. مويتير؟ موتور مزيان، الرياضات مزيان، الوريقات. كاين شي معنى ولا والو؟ اعطيني 4000. عطينا رقم الهاتف. 07 21. 92. 10 54. يلا زول حيد خالد، حيد خالد. مرحبا. انا الاخوان، انا الرونا 19 هاد اللوين هذا تتكون في هاد اللوين هذا حتى هي كيكونوا زويونه الصراحة الله. شوية carrosserie ديالها كي مجبد تبارك الله. بالنسبة للبناوات ديالها ما بيهمش، مازالين مزيانين. هذه الماله ديالها. كملنا على هذه. هذه الماله ديالها الاخوان، هنا ما شاء الله matricule فاسيه. بالنسبة للرقم الهاتف 07 21 92 10 54. اذا عجباتو الاخوان ما يجيبش ال retard، تواصل مع السيد، يجي يقلب يفتش، فهمتيني، يجي يقلب يفتش ويتوكل على الله. ها الاخوان دو الكارنيتورات ديالها، الصوينين ديالها مغلف. التويمين الاخوان راه déclarés، les garnitures راه كلهم مزيانين، هذوك الجوج مزيانين، هادو شي شوية ما بيهمش، شي شوية خاويين. هنا الاخوان plafond ديالها هذا راه غا ديكور الاخوان، لحقاش كاين الناس اللي ما كتبغيش هذوك كيكونوا فيهم السطح. هذه راه غا ديكور الاخوان، راه خاوية من هنا هي ديكور. شو نشوفوا المحرك هنا الاخوان، هذه البيسترينه ديالها، هادو النويمرات ديالها 58 58. هنا الاخوان انسان عجباتو البياسه يجي يقلب يفتش، يجيب الناس اللي كيفهموا يقلبوا معاه البياسه والله يسخر. هنا الاخوان هادو الحوتات ديالها ما مقيوسنش. هنا الاخوان هادو الحوتات ديالها، الله يسخر الجميع، اللي عجباتو مرحبا. السلام عليكم. اخويا السلام. بخير الصديق، امور هانيه، صحة مزيان. اعطينا الموديل ديال هاد السيارة هادي. طوموبيل 2014 اخويا. سيتروين. سيتروين بيرلانغو. جايبه باب واحد اللور. باب واحد اللور. موديل 2014، matricule فاسيه. بالنسبة للثمن شنو كتقول فيها الصديق؟ نقولوا 10 و700، شي 10 ونص ال réglo. 10 ونص وتقات شي شويه. بالنسبة لل kilométrage شحال ضرب السيارة؟ kilométrage ضرب 400 4000. 400000. 400000 هي. بالنسبة للرقم الهاتف؟ 06 28 99 71 52. carte grise ولا وكالة؟ carte grise. carte grise. انا الاخوان غادي ندوز لكم هاد البياسه، رقم الهاتف انا خلي لكم ديال السيد، غادي نديروا en marche نديروا بها دويره، اللي عجباتو يتواصل معاه والله يسخر. هذا ما شاء الله دي 2014 سيتروين بيرلانغو موديل 2014، جيبه double coulisse، جيبه خمسة البيبان، باب واحد اللور، coulisse واحد الاخوان. هنا matricule فاسيه، شوية ديال les retouches الصباغه راه كاين. هنا ما شاء الله. نشوفوا الصوينين ديالها من الداخل، هذا les garnitures ديالها، هذا الطابلو ديالها. جايبه la clim الصديق؟ جايبه la clim الصديق؟ لا ما جايباش la clim. هنا الاخوان جايبه double airbag، الزاج électrique، بيسينه ديالها d'origine. الصويلين ديالها هو هذا. هذا ال plafond، هذا السطح ديال السيارة. ثمن الاخوة راه دوزنا لكم في الفيديو، رقم الهاتف كذلك. نمشيو نشوفوا المحرك والله يسخر للجميع. هنا الاخوان هذه الطبيله ديالها، هنا ما شاء الله الطبيله مغلفه، الطبيله راه كتبان مازال مزيانه. Pointage la maison سيده ما كايناش. هنا الاخوان نمشيو نشوفوا الموتور. هنا الاخوان الموتور ديالها هو هذا. بالنسبة للحساس ديالها النويمرات ديالها راهم مغيزين خلاص. لابري ديالها اللي عجباتو الله يسخر. رقم الهاتف رحنا خليناه لكم والله يوفق الجميع الاخوان.